عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن نبي الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد، السلام عليك أيها الشهيد وابن الشهيد، السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم. لعن الله أمة قتلت، ولعن الله أمة ظلمت، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. السلام عليك يا ولي الله وابن وليه، لقد عظمت الرزية وجلت وعظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل السماوات والأرض. فلعن الله أمة قتلتك وأبرأ إلى الله وإليك منهم في الدنيا والآخرة. والسلام عليك سيدي المولى يا علي بن الحسين يا علي الأكبر، ورحمة الله وبركاته. صلوات اللهم صل على محمد. أزور الشهداء السعداء عليهم السلام. السلام عليكم يا أولياء الله وأحرار. السلام عليكم يا أصفياء الله